بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب بدء الخلق. باب ما جاء في قول الله تعالى وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. وقال الربيع بن حسين والحسن كل عليه هين وهين مثل لين ولين وميت وميت وزيت وزيت أفاينا أفايا علينا حين أنشاكم وأنشا خلقكم لغوبنا اللغوب وأن أسوى طورا طورا كذا وطورا كذا عدا طورا وقدره بالسند المتصل منا إلى الإمام. ये किताब बदल खल्क है, इसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने वो अहादीस जिक्र फरमाई है जिसमें तख्लीक कायनात की इब्तिदा का जिक्र है और फिर इब्तिदा का नहीं बल्कि दूसरी तख्लीकात का भी, इसमें सितारे और दूसरी मखलूक़ात शयातीन मलाइका जिन्नात इन सब की तकलीफ का जिक्र है। तो जो लोग अहादीस इसमें आई हैं वो इन मुख्तलिफ मखलूक़ात से मुताल्लिक़ हैं। अक्सर अहादीस वो है कि पहले पढ़ चुके हैं आप, ये इसमें इतनी ज़्यादा कोई बहस वगैरह की ज़रूरत नहीं। जी بالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه وفيوضه وبركاته آمين. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن جابر بن شداد عن صفوان بن محرز عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه أنه قال جاء نفر من بني تميم إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا بني تميم ابشروا فقالوا بشرتنا فأتنا فتغير وجهه فجاء أهل اليمن فقال يا أهل اليمن اقبلوا البشرى إذ لم يقبلها بنو تميم قالوا قبلنا. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يحدث بدل الخلق والعصر فجاء رجل فقال يا عمران راحلتك تخللت ليتني لم أقم. وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا جامع بن شداد عن صفوان بن محرز أنه حدثه عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه أنه قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وأقلت ناقتي بالباب فأتاه ناس من بني تميم فقال اخبروا البشرى يا بني تميم قالوا قد بشرتنا فأتنا مرتين ثم دخل عليه ناس من اليمن فقال اقبلوا البشرى يا أهل اليمن أن لم يقبلها بنو تميم قالوا قد قبلنا يا رسول الله قالوا جئناك لنسألك عن هذا الأمر قال كان الله ولم يكن شيء غيره وكان عرشه على الماء وكتب في ذكر كل شيء وخلق السماوات والأرض فنادى مناد ذهبت ناقتك يا ابن الحسين فانطلقت فإذا هي تقطع دون السراب فوالله لوجدت أني تركتها وروى عيسى عن رقبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب قال سمعت عمر رضي الله تعالى عنه وعنه يقول قام فينا النبي صلى الله عليه وسلم مقاما فأخبرنا عن بدء الخلق حتى دخل أهل الجنة منازلهم وأهل النار منازلهم حفظا ذلك من حفظه ونسيه من نسيه. وبه قال حدثنا عبد الله بن أبي شيبة عن أبي أحمد عن سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل شتمني ابن آدم وما ينبغي له أن يشتمني ويكذبني وما ينبغي له أما شتمه إياي فقولوا إن لي ولدا وأما تكذيبه فقولوا لن يعيدني كما بدأني. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن القرشي عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قال الله الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش إن رحمتي غلبت غضبي. باب ما جاء في سبع أرضين وقول الله عز وجل الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن الآية والسقف المرفوع السماء السمكة بناها والحبوق استواءها وحسنها أذن السمعت وأطاعت والقد أخرجت ما فيها من الموتى وتخلت عن منتهاها دخلها بالساخرة وجه الأرض كانت فيها الحيوان نومه مسارهم. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا ابن علية عن علي بن المبارك قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن محمد بن إبراهيم بن الحارث عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وكانت بينه وبين ناس خصومة في أرض
فدخل على عائشة فذكر لها ذلك فقالت يا أبا سلمة اجتنب الأرض فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ظلم في شبر من الأرض طوقه من 7 أرضين. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله عن موسى بن عقبة عن سالم عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم من أخذ شيئا من الأرض بغير حقه خسف به يوم القيامة إلى 7 أرضين. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن محمد عن ابن أبي بكرة عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الزمان قد استدار كهية يوم خلق الله السماوات والأرض والسنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. وبه قال وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو اسامه عن هشام عن ابي عن سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل انه خاصمت وروى في حق زعمت انه انتقصه لها على مروان فقال سعيد انا ان تكتب من حقها شيئا اشهد ان سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من اخذ شبرا من الارض ظلما فانه يطوقه يوم القيامه من 7 أرضين. قال ابن ابي الزناد عن هشام عن ابيه قال لي سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه وانهم دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم باب في النجوم وقال قتادة ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح خلق هذا النجوم لصلاة جعلها زينة للسماء ورجوما للشياطين وعلامات يهتدى بها فمن تأول فيها بغير ذلك أخطأ وأضاع نصيبا وتكلف ما لا علم له به. وقال اللہ تعالیٰ نے اس کو آسمان کی زینت بنایا ہے، شیاطین سے رجم کا درجہ بنایا ہے اور ان کے ذریعے علامات ہیں جو راستے بتاتے ہیں راستے کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے. لیکن اس کے علاوہ اس میں جو بھی قسم کے لوگ جو بات کو تعبیریں کرتے ہیں تو وہ اس نے غلطی کیا اور اپنا حصہ چھوڑ دیا. یعنی اگرچہ نجوم ستاروں کا کے ذریعے کائنات کے مختلف احوال متعلق ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں، لیکن اس کا صحیح علم کسی اور کو ہے نہیں، اس واسطے علم مجلوب میں مشغول ہونے کو منع کرتا ہے. جی. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما شيئا متغيرا والاب ما تاكل الانعام والانام والخلق برزخ حاجز. وقال مجاهد من خاف الملتفت والغلب والملتفت فراشا مهادا كقوله تعالى ولكم في اللغو مستقر نجدا قليلا. باب صفة الشمس والقمر بحسبان. وقال مجاهد كحسبان الرحى. وقال غيره بحساب ومنازل لا يدوانها حسبان جماعة حساب مثل شهاب وثوبان رحاها ذوءها أن ندرك القمر لا يسوغ أحدهما ذو الآخر ولا ينبغي لهما ذلك سابق النهار يتطالبان حديثين نسبق نخرج أحدهما من الآخر ويجري كل واحد منهما واهية واهية تشققها أرجائها ما لم ينشق منها فهم على حافيته كقولك على أرجاء البر أغطش وجنة ظلم. قال الحسن قوّلت تقور حتى تبقى ضوءها ويقال والليل وما وسط جمع من دابة اتسق استوى بروجا منازل الشمس والقمر الحرور بالنهار مع الشمس. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ورؤبة الحرور بالليل والسموم ورؤبة الحرور بالليل والسموم بالنهار. ويقال يولد ويقول وليجة كل شيء دخلته في شيء. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي ذر حين غربت الشمس وتبين تذهب قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنها تغرب حتى تسجد تحت العرش فتستأذن فيؤذن لها ويوشك أن تسجد فلا يقبل منها وتستأذن فلا يؤذن لها يقال لها ارجعي من حيث جئت فتطلع من مغربها فذلك قوله تعالى والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. وبه قال سورج کا عرش سے نیچے سجدہ کرنا کیا کرتے ہیں جب مصیبت میں جائے جس سے حقیقت قرآن کا ہمارے لیے معلوم کرنا ممکن ہے. اور کسی چوڑی باتیں کی ہیں لوگوں نے، لیکن جیسے پہلے اب تک پہنچ گئی ہے جس کا تعلق جو ہے وہ عالم غیب سے ہے اور اس بات سے ہمیں کوئی سائنسی توجہ کرنے کی ضرورت نہیں. خلاصہ یہ ہے کہ یہ سورج جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ساتھ فرمان ہے، اسی سے
फरमान से हरकत करता है और जब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इजाजत नहीं होगी तो रुक जाएगा। बस इतनी बात पर ईमान लाना काफी है और इसके साइंटिफिक टेस्ट और हाथ पर पढ़ने की जरूरत है। وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا عبد الله الدانالي قال حدثني ابو سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشمس والقمر مكوران يوم القيامة. وبه قال तस्वीर के माना होता है लपेटना, जैसे इमामे को लपेट देते हैं उसको तस्वीर में इमामा कहते हैं। तो इनको लपेट दिया जाएगा, बुला दिया कि इसकी रोशनी खत्म हो जाएगी और इनका जो अमल है वो फल करेगा। وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال اخبرني عمرو ان عبد الرحمن بن القاسم حدثه عن ابي عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما انه كان يخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الشمس والقمر لا يخسفان لموت احد ولا لحياته ولكنهما ايتان من ايات الله فاذا رايتموها فصلوا. وبه قال حدثنا اسماعيل بن ابي اويس قال حدثني مالك عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الشمس والقمر ايتان من ايات الله لا يخسفان لموت احد ولا لحياته فاذا رايتم ذلك فاذكروا الله. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال اخبرني عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه اخبرت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خسفت الشمس قام فكبر وقرأ قراءة طويلة ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع رأسه فقال سمع الله لمن حمده وقام ثم وقرأ قراءة طويلة وهي أدنى من القراءة الأولى ثم ركع ركوعا طويلا وهي أدنى من الركعة الأولى ثم سجد سجودا طويلا ثم فعل في الركعة الآخرة مثل ذلك ثم سلم وقد تجلت الشمس فخطب الناس فقال في كسوف الشمس والقمر إنهما آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتموهما فافزعوا إلى الصلاة. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن اسماعيل قال حدثني كيف عن ابي مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشمس والقمر لا ينكسفان لموت احد ولا لحياته ولكنهما ايتان من ايات الله فاذا رايتموهما فصلوا. باب ما جاء في قوله تعالى وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته قاصفا تقصف كل شيء لواقح ملاكها ملكحة آثار ريح عاصف تهب من الأرض إلى السماء كعمود فيه نار سر برد نصرا متفرقة. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الحكم عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نصرت بالسبع وهلكت عاد بالزبور. وبه قال حدثنا مكي بن ابراهيم قال حدثنا ابن جريج عن عطاء عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى مقيلة في السماء يقبل وأدبر ودخل وخرج وتغير وجهه فإذا أمطرت السماء سري عنه فعرفته عائشة ذلك فقال النبي صلى الله عليه وسلم وما أدري لعله كما قال قوم فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم الآية. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ذكر الملائكة. وقال أنس بن مالك قال عبد الله بن سلام للنبي صلى الله عليه وسلم إن جبرائيل عدو اليهود من الملائكة. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لنحن الصافون الملائكة. وبه قال حدثنا عتبة بن خالد قال حدثنا همام بن قتادة وقال لي خليفة حدثنا يزيد بن زرعين قال حدثنا سعيد بن هشام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك عن مالك بن الصعصعة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم بين أنا عند البيت بين النعيم واليقظان فذكر رجلا بين رجلين فأوتيت بكسر من ذهب ملآن حكمة وإيمانا فشق من النار إلى مراق البطن ثم غسل البطن بماء زمزم ثم ملئ حكمة وإيمانا وأوتيت بدابة أبيض دون البغل وفوق الحمار البراق فانطلقت مع جبرائيل حتى بين السماء الدنيا قيل من هذا قيل جبرائيل قيل ومن معك قيل محمد قيل وقد أرسل إلي قال نعم قيل مرحبا بي ونعم المجيء جاء فأتيت على آدم فسلمت عليه فقال مرحبا بك من ابن ونبي فأتينا السماء الثانية قيل ومن هذا قال جبرائيل قيل ومن مات قال محمد قيل أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا بي ونعم المجيء جاء فأتيت على عيسى ويحيى فقال مرحبا بك من أخ ونبي فأتينا السماء الثالثة قيل من هذا قيل جبرائيل قيل من مات قيل محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا بي ونعم المجيء جاء فأتيت على يوسف فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي
فأتينا السماء الرابعة قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل من مات؟ قيل محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد أرسل إليه. قيل نعم. قيل مرحبا بي ونعم المجيء جاء. فأتيت على إدريس فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا السماء الخامسة قيل من هذا؟ قيل جبريل. قيل ومن مات؟ قيل محمد. قيل وقد أرسل إليه. قيل نعم. قال مرحبا بي ونعم المجيء جاء. فأتينا على هارون فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا على السماء السادسة قيل من هذا؟ قيل جبريل. قيل من مات؟ قيل محمد صلى الله عليه وسلم. قيل محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد أرسل إليه. مرحبا بي ونعم المجيء جاء. فأتيت على موسى فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فلما جاوزت بكى فقيل ما أبكاك؟ قال يا رب هذا الغلام الذي بعث بعدي يدخل الجنة من أمتي يفضل مما يدخل من أمتي. فأتينا السماء السابعة قيل من هذا؟ قيل جبرائيل. قيل من مات؟ قيل محمد. قيل وقد أرسل إليه. مرحبا بي ونعم المجيء جاء. فأتيت على إبراهيم فسلمت عليه فقال مرحبا بك من ابن ونبي. فرفع لي البيت المعمور فسألت جبرائيل فقال هذا البيت المعمور يصلي فيه كل يوم 70,000 ملك إذا خرجوا لم يعودوا آخر ما عليه. ورفعت لي سدرة المنتهى فإذا نبقها كأنه سلال حجر وورقها كأنه أذان الخيول. في أصلها 4 أنهار ناران باطنان وناران ظاهران. فسألت جبرائيل فقال أما الباطنان ففي الجنة وأما الظاهران فالفرات والنيل. ثم فرضت علي 50 صلاة فأقبلت حتى جئت موسى فقال ما صنعت؟ قلت فرضت علي 50 صلاة. قال أنا أعلم بالناس منك عليك بني إسرائيل أشد المعالجة فإن أمتك لا تطيق فارجع إلى ربك فصلوا. فرجعت فسألت فجعلها 40 ثم مثله ثم 30 ثم مثله فجعل 20 ثم مثله فجعل 10 فأتيت موسى فقال مثله فجعل 5 فأتيت موسى فقال ما صنعت؟ قلت جعلها 5 فقال مثله. قلت سلمت فنودي أني قد أمضيت فريضتي وخفضت عن عبادي وجزي الحسنة 10. وقال أمام من قطعت للحسن نبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في البيت المعمور. وبسند المتصل منا إلى الإمام المحمد الحافظ جميل المؤمنين محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه وبركاته آمين. قال حدثنا حسن أبو الأحوص عن الأعمش عن زيد بن العاص قال عبد الله رضي الله تعالى عنه حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو السابق المسبوق قال إن أحدكم يجمع خلق في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يبعث الله ملكا يؤمر ب40 كلمات ويقال يرزق عملا ورزقا وأجلا وشقي أو سعيد ثم ينفق فيه الروح فإن الرجل منكم ليعمل حتى ما يكون بينه وبين الجنة إلا ذراع فيسبق عليه كتابه فيعمل بعمل أهل النار يعمل حتى ما يكون بينه وبين النار إلا ذراع فيسبق عليه كتابه فيعمل بعمل أهل الجنة. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا مخلد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني موسى بن عقبة عن نافع قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم وتابع وضعت من ابن جريج أخبرني موسى بن عقبة عن نافع عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أحب الله العبد نادى جبريل إن الله يحب فلانا صاحبه فيحب جبريل فينادي جبريل في أهل السماء إن الله يحب فلانا صاحبه فيحب أهل السماء ثم يقول قبول في الأرض. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا ابن مريم قال حدثنا ابن شهاب عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الملائكة تنزل في العناء والسحاب فتذكر الأمر قرية السماء فتفترق الشياطين والسماء فتسمع فتوحي إلى الكهان فيكتبون معها كلمة من عند أنفسهم. وبه قال حدثنا أحمد بن يوسف قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال أخبرنا ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن والأغد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أسباب المسجد ملائكة يكتبون الأول فالأول فإذا جلس الإمام توسط وجاءوا يسمعون الذكر. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا زيد عن سيد بن المسجد قال مر عمر في المسجد وحسن يمكن فقال كنت أنشد فيه وفيه من هو خير منك ثم التفت إلى أبي هريرة فقال أنشدك بالله سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أجب عني الله أجد بروح القدس قال نعم. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا الشعبة عن أبي بن ثابت عن البراء رضي الله تعالى عنه ومن قال النبي صلى الله عليه وسلم لحسان أهدهم أو قال هذه وجبريل معا. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا باب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت حميد بن هلال عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وقال كأني أمر إلى غبار كافر في سكة بني غنم ولا نموت موت جبريل عليه الصلاة والسلام.
وبه قال حدثنا فرد قال حدثنا علي بن مسلم عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه أن الحارث بن هشام سأل النبي صلى الله عليه وسلم كيف يأتيك الوحي قال كل ذلك يأتي الملك أحيانا في مثل كالصلاة الجهر فيكتب عني وقد رأيت ما قال وهو أشد علي ويتمثل من الملك أحيانا رجلا فيكلمني فعلما يقول وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا سليمان قال حدثني يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أنفق زوجين في سبيل الله لا خطر في الجنة أي فلا حرم فقال أبو بكر ذاك الذي لا طلع عليه فقال النبي صلى الله عليه وسلم أرجو أن تكون منهم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها يا عائشة هذا جبريل يقرأ عليك السلام فقالت وعليك السلام ورحمة الله وبركاته ترى ما لا أرى تريد النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا بنين قال حدثنا عمرو بن زيد قال وحدثنا يحيى يعني بن جابر حدثنا قال حدثنا مسلم عن عمر بن ذر عن ابي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لجبريل الا تزورنا اكثر مما تزورنا قالت فلذا وما نتنزل الا بامر ربك وما بين فينا وما خلفنا الايه. وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني سليمان عن يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأني جبريل على حرف فلم أزل أستدي به حتى انتهى إلى 7 أمر. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجد الناس وكان أجد ما يقول في رمضان حين يلقاه جبريل وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان قل ذلك القرآن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجد من خير من التسبيح المرسلة. وعن عبد الله قال أخبرنا معمر بهذا الإسلام نحوه ورمى أبو هريرة وقادم عن النبي صلى الله عليه وسلم أن جبريل كان يعارضه القرآن. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يقال بن شهاب أن عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى أخر العصاشين فقال له عروة أما إن جبريل قد نزل فصلى أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عمر اعلم ما تقول يا عروة قال سمعت بشير بن أبي مسعود يقول سمعت أبا مسعود يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نزل جبريل فأمني فصليت معه ثم صليت معه ثم صليت معه ثم صليت معه ثم صليت معه يحسب بأصحابه 5 صلوات. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة عن حبيب بن سعد عن حبيب بن ابي سعد عن سيد بن بعض عن ابي رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل من مات من امتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنه او قال لم يدخل النار قال وان زنى وان سرق قال وان. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو سراج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الملائكه يتعاقبون الملائكه بالليل وملائكه بالنهار ويجتمعون في صلاه الفجر والعصر ثم يعرض اليه الذين بعثوا فيكم ويسالهم واعلم بهم فيقول في حضره العباد فقالوا تركناهم يصلون واتيناهم يصلون فابن اذا قال احدكم امين والملائكه في السماء يامين فوافقت احداهما الاخرى غفر له ما تقدم من ذنبه. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا مخلد قال اخبرنا ابن جرير عن اسماعيل بن مسعود عن نافع حدثه ان القاسم بن محمد حدثه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنه قالت حدثت النبي صلى الله عليه وسلم مثالا فيها تماثيل كانها نمرقا فجاء فقام بين البابين وجعل يتغير وجهه فقلت ما لنا يا رسول الله قال ما بال هذه المثالة قلت مثالة جعلتها لك لتصطدي عليها قال اما علمت ان الملائكة لا تدخل بيتا فيه سورة وان من صنع الصور يعذب يوم القيامة يقول احيوا ما خلقتم. وبه قال حدثنا المقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معمر عن السيد عن عبيد الله بن عبد الله عنه سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنه يقول سمعت هذا الحديث يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صور تماثيل. وبه قال حدثنا احمد قال حدثنا ابن وهب قال اخبرنا عمرو ان بكير بن الاسد حدثه ان بكر بن صيد حدثه ان زيد بن خالد الجهني حدثه ومعاذ بن صيد عبيد الله الفلاني الذي كان في حج الميمونة النبي صلى الله عليه وسلم حدث معاذ بن خالد ان
حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تدخل الملائكة بيتا فيه سورة. قال مسلم فمر وبيت بن خالد قعود له قيل نحن في بيت بسجن فيه تصاوير فقلت لعباد الله الخولاني ألم يحدثنا في التصاوير؟ فقال إنه قال إلا رقم في بيت ألا سمعت؟ قلت لا. قال بلى قد ذكر. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال حدثني عمر عن سالم عن أبي رضي الله تعالى عنه قال وعد النبي صلى الله عليه وسلم جبريل فقال إنا لا ندخل بيتا فيه سورة ولا كلب. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن سليم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد فإن من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن صليح قال حدثنا عن هلال بن عبد عن عبد الرحمن بن ابي عمرو عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان احدكم في صلاه ما دامت الصلاه تحدثه والملائكه تقول اللهم اغفر له اللهم ارحمه ما لم يقم من صلاته او قال ما لم يحدث. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عطاء عن صفوان بن يعلى عن ابيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ اللهم اللهم اغفر اللهم ارحمه ما لم يقم من صلاته او يحدث. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عطاء عن صفوان بن يعلى عن صفوان بن يعلى عن ابي قال رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ على المنبر ونادوا يا مالك. قال سفيان في قراءة عبد الله ونادوا يا مالك. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا ابن وهب قال اخبرنا يونس عن ابن شهاب قال حدثني عروة ان عائشة رضي الله تعالى عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم حدثت انها قالت النبي صلى الله عليه وسلم هل اتى عليك يوم كان اشد عليك من يوم احد؟ قال لقد لقيت من قومي ما لقيت وكان اشد ما لقيت منهم يوم العقبه اذ عرضت نفسي على ابن عبد يالي لابن عبد فلان فلم يجدني الى ما عرفت فانطلقت وانا مهمونا على وجهي فلم استفق الا وانا بفن التعاليم فرفعت راسي فاذا انا بسحابه قد اضلتني فنظرت فاذا فيها جبريل فناداني فقال ان الله قد سمع قولي كلك وما رجوا عليك وقد بعث الله اليك ملكا الجبال تامر بماشيتهم فناداني ملك الجبال فسلم عني ثم قال يا محمد فقال ذاك فما شئت ان شئت ان اطلق عليه الاخجلين. قال النبي صلى الله عليه وسلم بل ارجو ان يخرج الله عز وجل من اصلاب من يعبد الله عز وجل وحده لا يشرك به شيئا. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو عبادة قال حدثنا ابو اسحاق الشيباني قال كنت الزبر بن حبيب عن قول الله عز وجل فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى. قال حدثنا ابن مسعود انه رأى جبريل له 600 جناح. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه لقد رأى من آيات ربه الكبرى قال رأى رفرفا أحضر صدق فوق السماء. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري رضي عن ابن عون أخبرنا قال أما القاسم عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت من تمنى محمد صلى الله عليه وسلم رأى ربه فقد أعظم ملاك قد رأى جبريل في صواته وخلقه سادا ما بين الأفق. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا ابو اسامه قال حدثنا زكريا بن ابي سعيد عن ابن الاسود عن الشعبي عن مسروق رضي الله تعالى عنه قال قلت لعائشه فان قول ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى. قالت ذاك جبريل كان ياتيه في صورته في سوره بدر وانه اتاه هذه المره في سورته التي هي سوره فسد الافق. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا جرير بن حازم قال حدثنا ابو رجاء عن سمره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت الليلة رجلين أتياني فقال الذي يقود النار مالك خازن النار وانا جويل هذا ميكائيل. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابو عوانة عن الأعمش عن ابي حازم عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا نام بجمر الى فراشها فاتبعت غضبان لعنتها الملائكة حتى تصبح. تابعه شعبة وابو حمزة وابن داود وابو معاوية عن الأعمش. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني وقال عن ابن شهاب قال سمعت أبا سلمة أخبر من جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه
أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول ثم قطع الوحي عني فترة فبين أنا أمشي سمعت صوتا من السماء فرفعت بصري قبل السماء فإذا الملك الذي جاءني من حراء قائد على كرسي بين السماء والأرض فجئت منه حتى هويت إلى الأرض فجئت أهلي فقلت زملوني فأنزل الله عز وجل يا أيها المدثر قم فأنزل إلى قول والرؤوس فاهجر. قال أبو سلمة والرؤوس الأوثان. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قتادة وقال لي خليفة حدثنا يزيد بن زيد قال حدثنا سعيد بن قتادة عن أبي العالية قال حدثنا ابن عم نبيكم رضي الله تعالى ابن عم نبيكم صلى الله عليه وسلم يعني لا قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رأيت ليلة أسري بموسى رجل آدم طوالا جعلا كان من رجال شهوة ورأيت عيسى رجلا مربوا خلجل الحمرة والبيال سلف الرأس ورأيت مالكا خازن النار والدجال في آيات أراهم الله إياه فلا تكن في مرية من لقائهم. قال أنس وأبو بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم تحرس الملائكة والمدينة من الدجال. باب ما جاء في سبب الجنة وإنها مخلوقة. قال ابن عالية مطهرة من الحي والبول والجزاء كلما رزقوا به شيء ثم أوتوا بآخر. قالوا هذا الذي رزقنا من قبل أوتينا من قبل وأوتوا به متشابهيته ويشبه بعضا ويختلف في الطعم خطوفا يخطفون كيف شاءوا دانية قريبة الأرائك أشهر. وقال الحسن أن نظرة للرجل سرور القلب. وقال مجاهد تستبيل حديث الجرية قول مجرة ينزفون لا تذهب عقولهم. وقال ابن عباس بها ممتلئة سواء كان ظاهرا الرحيق والقمر التسليم يعني شراب أهل الجنة. ختامه سين مسك نصاختان فجاوتان يقال موضونة منسوية ومنه موضين الناقة والكوب ما لا أذن له ولا عروة والأبانيق ذوات الآذان والعرى عربا مثقلة واحدة وعروض مثل صبور وصبور يسمي أهل مكة العالمة وأهل المدينة العنجة وأهل العراق الكثيرة. وقال مجاهد الروح الجنة ورقاه وريحان الأبرق والمنزل الموت والمخلوق الموقر حنا. ويقال أيضا لا شيء له والعرب المحببة بلا أزواجهن. يقال مكتوب جاري وفرس مرفوعة بعضها فوق بعض لغوا باطلا تأثيما كذبا أقلال أغفال وجل الجنة بدان ما يجتنى قريب ملهامة سيدا بال مزاد من الريب. وبه قال حدث أحمد بن يوسف وقال حدثني ابن سعد عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات أحدكم فإن يعرض عليه مقعد الغداة وناسيه فإن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة وإن كان من أهل النار فمن أهل النار. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا سلام بن زيد قال حدثنا أبو رجاء عن عمران بن حسين عن النبي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال السناد في الجنة فرجت أهل الفقراء والسناد في النار فرجت أهل النساء. وبه قال حدثنا سيد بن أبي مريم قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سيد بن المسلم أنما هو رضي الله تعالى عنه قال بين نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم قال بين أنا نائم غيب في الجنة فإذا مرض تتمط إلى جانب القصر فقلت لمن هذا القصر قال لعمر فذكرت غيرته فوليت مجرا فبكى عمر فقال أهلي داران يا رسول الله. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا همام قال سمعت أبا عمران الجوني يحدث عن أبي بكر بن عبد الله بن قيس الأشعري عن أبي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخيل ربوة مجبطة طولها في السماء 30 ليلة في كنيسة منها للمؤمن من أهل الله يراهم الآخرون. وقال أبو عبد الصمد والحارث بن عبيد عن أبي عمران 60 ميلا. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو سهيل عن الأعرج عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر وقرأ إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن المعنى منبه عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول سورة تنزل الجنة سورة على سورة القمر هي بالبدء لا يمسكون فيها ولا يلتفتون ولا يتغضبون آية فيها أذهب وأمشاط من الذهب والفضة ومجامرهم الألوة ورسم المسجد الراحل. لكل واحد منهم زوجتان
زوجتان يرى من فسوقهما من وراء اللحم من الحسن لا يختلف بينهم ولا تباغض قلوبهم قلب واحد يسبحون الله بكرة وعشيا. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شيخ قال حدثنا ابو الزناد عن الاعرج عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اول جمعة تدخل الجنة على سورة القمر ليلة البدر والذين على اثرهم كشد كوكب والذين هم على اثرهم كشد كوكب إغاث قلوبهم على قلب رجل واحد لا اختلاف بينهم ولا تباغض لكل امرئ منهم زوجتان كل واحد منهما يرى بقساطهما من وراء لحمها من الحسن يسبحون الله بكرة وعشيا لا يسقون ولا ينتقدون ولا يمسكون آليتهم أذهب والفضة وأنشاتهم أذهب ومقود مجانبهم الأروة. قال ابن جمال عن العودة ورثهم المسك. وقال مجاهد الإسر أول الفجر والعشي بين الشمس لا أن أراه تغرب. وبه قال حدثنا محمد بن ابي بكر المقدمي قال حدثنا فغير بن سليمان عن ابي حازم عن سالم بن سعد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة بأمة 70,000 أو 700,000 لا يدخل أفضلهم حتى يدخل آخرهم مثلهم على سورة القمر ليلة البدر. لا يدخل أفضلهم حتى يدخل آخرهم من 7 منهم لا تنجو بين بين الآخر والأفضل لكن تبقى مرتبة إلى وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجوفي قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا شيبان قتادة قال حدثنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم صفة سندس وكان ينهى عن الحرير فعجب الناس منها فقال والذي نفس محمد في يد لما لا يجد طاعة بن معاذ في الجنة أحسن من هذا. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني ابو اسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بثوب من حرير فجعلوا يعجبون من حسنه ودينه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما لا يجد طاعة بن معاذ في الجنة أفضل من هذا. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن حازم بن سالم بن سعد الاسماعيلي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم موضع صوت في الجنة خير من الدنيا وما فيها. وبه قال حدثنا روح بن عبد المؤمن قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة قال حدثنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان في الجنة لشجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن عبد الرحمن الذي عمر بن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة لشجرة يسير الراكب في ظلها 100 سنة مقرأ إن شئت وظل ممدود ولقاب قوس أحدكم في الجنة خير مما بلغ عليه الشمس وتغرب. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن بلح قال حدثنا أبي عن هلال بن علي عن عبد الرحمن الذي أمر بن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أول زمرة تدخل الجنة على سورة القمر ليلة البدر والذين على آثار كأحسن طوق من جزء في السماء إبادة قلوبهم على قلب رجل واحد لا تباغض بينهم ولا تحاصد ولكل من زوجتان من الحور العين يرى مقصودهن من وراء اللحم والعظم. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال حديث بن ثابت أخبرني قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما مات ابراهيم قال إن له بردا في الجنة. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا مالك قال حدثني مالك عن قال ابن سليمان عن قال بن سعد عن سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان اهل الجنه ليتراءون اهل الغرف من فوق كما تتراءون الكوكب الدريه الغادره الافق من المسجد والمغرب لتفاضل ما بينهم. قالوا يا رسول الله تلك منازل الانبياء لا يبلغها غيرهم قال بلى والذي نفسي بيده رجال امنوا بالله وصدقوا المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب صفة أبواب الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أنفق زوجين دعي من باب الجنة فيه عبادتان النبي صلى الله عليه وسلم. بالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث عن عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه وخيوطه وبركاته آمين. قال حدثنا سعيد بن ابي مريم قال حدثنا محمد بن مطرف قال حدثنا ابو حازم عن سعد بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الجنة 8 أبواب فيها باب يسمى الريان لا يدخله الا الصائمون. باب صفة النار وانها مخلوقة. غساقا يقول غسقت عنه وتغسق الجرح كأن الغساق والغسيق واحد غسلين كل شيء غسلته فخرج منه شيء فهو غسيل سيلين من الغسل من الجرح والدبر. وقال عكرمة
حطب جهنم حطب من حبشية وقال غيره حاطب الريح العاصم والحاطب ما ترمي به الريح ومنه حطب جهنم ما يوضع به في جهنم هم حطبها ويقال حطب في الأرض ذهب والحطب مشتق من الحصبة الحجارة صديد قيس ودم حبط خطيئة قرون تستخرجون أورق أو قتل المقيم للمسافر والخي القصر. وقال ابن عباس صراط الجحيم سواء الجحيم ووسط الجحيم لشوبا يخلق طعامهم ويصاط بالحميم زفير وشهيق صوت شديد وصوت ضعيف ويدا عطاشا غيا قطانا. قال مجاهد يسجرون توقد بهم النار ونحاس الصبر يصب على رؤوسهم يقال ذوقوا باشروا وجربوا وليس هذا من ذوق الفم. مالك خالد من النار مرض الامير رعيته اذا خلاهم يعض بعضهم على بعض. مريض ملتبس مريض امر الناس اختلطا مرض البحرين مريض الدابة اذا تركتها. وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن مهاجر ابي الحسن قال سمعت زيد بن وهب يقول سمعت ابا ذر يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال ابد ثم قال ابد حتى فاء الثلوث حتى فاء الخير يعني للثلول ثم قال ابيد بالصلاه فان شده الحر من كاس جهنم. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الاعمش عن ذكوان عن ابي سعيد قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ابردوا بالصلاه فان شده الحر من فيح جهنم. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني ابو سلمة بن عبد الرحمن انه سمع ابا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتكت النار الى ربها فقالت ربي اكل بعضي بعضا فاذن لها بنفسين نفس في الشتاء ونفس في الصيف فاتتم ما تجدون من الزمهرير. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو عامر هو العقدي قال حدثنا همام عن ابي جمرة الزبري قال كنت جالس ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم بمكة فاخذتني ثم فقال ابرزها عنك بماء زمزم فان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هي من فيح جهنم فابرزوها بالماء او قال بماء زمزم شق همام. وبه قال حدثنا عمرو بن عباد قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن ابيه عن ابي بن رفاعة قال اخبرني رافع بن خديج قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحمى من شيء من قول جهنم فابرزوها عنكم بالماء. وبه قال الفاظ آئے ہیں الحمى من قول جہنم یا الحمى من فیح جہنم یعنی بخار کو جہنم کی گرمی کا ایک اثر بتائے. اس کی دو تفسیریں کی ہیں. ایک تفصیل تو اس کی یہ ہے کہ یہ جو ہے تشبیہی یعنی حکام کو جو فرمایا گیا کہ جہنم کی گرمی سے فکر ہے اس سے مشابہ لہٰذا ان کو پانی ڈال کر ٹھنڈا کرو. اور دوسری تفصیل کی بات حضرات نے یہ کی ہے وہ یہ کہ مراد جو ہے کہ کسی مومن کو جو بخار آتا ہے دنیا میں تو اس کو جہنم میں عذاب ہونے والا تھا اس کے بدلے میں جہاں پر یہ گرمی عطا کر دی جاتی ہے تاکہ وہاں سے عذاب میں کمی ہو جائے یا وہ ختم ہو جائے. اور اس معنی کی تعریف ایک اور روایت ہوتی ہے جس کا الفاظ جائے الحمى نصیب المؤمن مومن کا حصہ ہے جہنم یعنی اس کو جو عذاب ہوتا ہے وہاں پر جہنم میں اس کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ہاتھ دے دیا تو یہ جہنم کے عذاب کا بدلہ یہاں پر اس کو مل گیا تاکہ وہاں کے عذاب سے اللہ تبارک و تعالیٰ محفوظ ہو. یہ معنی اس کو بیان کیا ہے. اور پھر آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو ٹھنڈا کرو پانی سے یعنی پانی ڈالو جس سے اس کا بخار ٹھنڈا ہو جائے. تو شروع میں لوگ اس پر اشکال کیا کرتے تھے کہ بخار میں تو پانی سے نہانا یا غسل کرنا جو ہے یہ بہت ہی مشکل سمجھا جاتا تھا کہ اگر پانی میں کوئی شخص جو ہے وہ داخل ہو جائے یا پانی میں نہا لے اہم بخار کے وقت میں تو بہت زیادہ بخار سے ہو جاتا تھا یہ رشتہ میں ہو جاتا ہے یہ سمجھا جاتا تھا. لیکن بعد پر اس کی تعبیر جاتی تھی کہ خاص قسم کا بخار ہوتا تھا مدینہ منورہ میں جو صفرا کی وجہ سے ہوتا تھا اور جب صفرا کا بخار ہو تو اس وقت میں پانی اس سے ترقی ہوتا ہے. لیکن یہ سب پرانی قدیم تحقیقات ہے. آج کل جو طبہ کی تحقیق ہے وہ یہ ہے کہ ہر حالت میں پانی جو ہے وہ ممکن ہے بخار ہے. اگر تیز بخار چڑھ گیا اس کو نہلاتے ہیں اسے دیتے ہیں اور پانی سے اس کو سپورٹ کرتے ہیں پانی سے تو ہر قسم کو بخار ہو سکتا ہے کوئی خاص بخار کی تکلیف ہے. جی
وبه قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا زهير قال حدثنا هشام بن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الحمار في جهنم فأبصرها بالماء. وبه قال حدثنا مسدد عن يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الحمار في جهنم فأبصرها بالماء. وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ناركم جزء من 70 جزءا من نار جهنم. قيل: يا رسول الله ان كانت لكافيه؟ قال: فضلت عليهن ب69 جزءا كلهن مثل حرها. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو سمع عطاء يخبر عن سفيان الطيالى عن ابي انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ على المنبر ونادوا: يا مالك. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الأعمش عن ابي وائل قال: قيل لأسامة: لو أتيت فلانا فكلمته؟ قال: انكم لترون اني لا اكلمه الا اسمعكم، اني اكلمه بالسر دون ان افتح بابا، لا اكون اول من فتحه، ولا اقول لرجل ان كان علي امينا انه خير الناس بعد شيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: وما سمعته يقول؟ قال: سمعته يقول: يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقطابه في النار فيدور كما يدور الحمار برحاه، فيجتمعهم النار عليه فيقولون: أي فلان ما شأنك عليك؟ كنت تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر. قال: كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه وأنهاكم عن المنكر وآتيه. ورواه غندر عن شعبة عن الأعمش. باب صفة إبليس وجنوده. وقال مجاهد: ويقذفون يرمون جسورا مطرودين واقفا دائما. قال ابن عباس: مقصورا مطرودا، ويقال مريضا متمردا بتته قطعه والتبريد تخف بخيلك الفرسان. الرجال واحدها راجل مثل صاحب المصاب وتاجر وتجر لا أحتلكن لا أستأصلن قرين شيطان. وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا عيسى عن هشام عن ابيه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت: كتب النبي صلى الله عليه وسلم قال: وقال ليس كتب الي هشام انه سمعه ووعاه عن ابيه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت: سمع النبي صلى الله عليه وسلم حتى كانه يخيل اليه انه يفعل الشيء وما يفعله، حتى كان ذات يوم دعا ودعا ثم قال: اشعرت ان الله قد افتاني فيما فيه شفاء يتعني رجلان، فقال: احدهما عند راسي والاخر عند رجلي، فقال احدهما للاخر: ما وجه الرجل؟ قال: مكذوب. قال: ومن طبه؟ قال: لبيد بن الاعصم. قال: في ماذا؟ قال: في مسك ومشاقة وجف طلعة ذكر. قال: فإنه وقال: في بئر ذروانة. فخرج اليه النبي صلى الله عليه وسلم ثم رجع فقال لعائشة حين رجع: نقلها كأنه رؤوس الشياطين. فقلت: استخرجته؟ فقال: لا، اما انا فقد شفاني الله وخشيت ان يثير ذلك على الناس شيئا ثم دفن في البئر. وبه قال حدثنا اسماعيل بن ابي اويس قال حدثني اخي عن سليمان عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعقل الشيطان على قاضية اجافكم اذا هو نام ثلاثه وقد يضرب على كل وقت منهما مكانها عليك ليل طويل، فارقد فإن استيقظ فذكر الله حل عقدة، فإن توضأ حل عقدة، فإن صلى حل عقده كلها، فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. وبه قال حدثنا عثمان بن ابي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن ابي وائل عن عبد الله قال: ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل نام ليلة حتى أصبح قال: ذاك رجل قال: الشيطان في أذنه وقال: في أذنه. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عمام عن رسول عن سالم بن ابي الجعد عن قريش عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اما ان احدكم اذا اتى اهله وقال: بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقنا فرزقا ولدا يمسكه الشيطان. وبه قال حدثنا محمد قال اخبرنا عبد عن هشام بن عروة عن ابي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا طلع حاجب الشمس فلو الصلاة حتى تبرد، واذا غاب حاجب الشمس فلو الصلاة حتى تغيب، ولا تخينوا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها فانها تطلع بين قرني شيطان النبي الشيطان لا ادري اي ذلك. قال هشام. وبه قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يونس عن حميد بن هلال عن ابي صالح من النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اذا مر بين احدكم شيء وهو يصلي فليمنعه فانما فليقاتله فانما هو شيطان. وقال عثمان بن الهيثم قال حدثنا عوف عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنه قال: ابتلاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان فاتاني آت فجعل يحسن من الطعام
فقلت لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث فقال إذا بلت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح. فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدقت وهو كذب ذاك الشيطان. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الإنسان الطيان بشهر قال أخبرني عروة بن الزبير قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي الشيطان أحدكم فيقول من خلق كذا من خلق كذا حتى يقول من خلق ربك فإذا بلغه فليستعذ بالله ولينته. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث قال حدثني وقيل عن ابن شهاب قال حدثني ابي انس مولى التيميين ان اباه حدثه انه سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دخل رمضان فتحت ابواب السماء وغلقت ابواب جهنم وسلسله الشياطين. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال اخبرني سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال حدثنا ابي بن كعب انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان موسى قال لفتاه اتنا غداءنا قال رايت اذا بينا الى الصخره فاني نسيت الحوت وما امكانه الا الشيطان ان اذكره ولم يجد مصنفا حتى جاوز المكان الذي امره الله به. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشير إلى المشرق فقال ها إن الفتنة هنا من حيث يطلق الشيطان. وبه قال حدثنا يحيى بن جعفر قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني عطاء بن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استجنح الليل أو قال كان جنح الليل فقلتوا صبيانكم فإن الشياطين تنتشر حينئذ فإذا ذهب ساعة من المساء فقلوهم وأغلق بابك واذكر اسم الله وأطفئ إصباحك واذكر اسم الله عليه وأوفي سقاك واذكر اسم الله وخمر إناك واذكر اسم الله ولا تعرض عليه شيئا. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن الزهري عن ابي حسين عن صفيه بنت سيرين قالت قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا فاتيته وزوره ليلا فحدثته ثم كنت فانقلبت فقام معي ليقربني وكان مسكنا في دار اسامه بن زيد رضي الله تعالى عنه فمر رجلان من الانصار فلما راى النبي صلى الله عليه وسلم اسرعا فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسلكما انها صفيه بنت سيرين فقال سبحان الله يا رسول الله فقال ان الشيطان يجري الى الانسان مجرى الدم واني خشيت ان يقذف في قلوبكما سوءا قال شيئا. وبه قال حدثنا عبدان عن ابي حمزه عن الاعمش عن ابي سعد عن سليمان بن صوف قال كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يستبان فاحدهما احمر وجهه وانتفخت اوتاده فقال النبي صلى الله عليه وسلم اني لاعلم كلمه لو قال هذا ذهب عنه ما يجد لو قال اعوذ بالله من الشيطان ذهب عنه ما يجد فقال له ان النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان فقال وهل بي جنون. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا منصور عن أبي عن سالم بن أبي الجعد عن قريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لو أن أحدكم إذا أتى أهله قال اللهم جنب الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتني فإن كان بينهما ولد لم يضره الشيطان ولم يسلط عليه. قال وقد حدثنا الأعمش عن سالم عن قريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم مثله. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه صلى صلاة فقال ان الشيطان عرض لي فشد علي يقطع الصلاة علي فامكنني الله منه فذكر الحديث. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا اوزاعي مسلم في كثير عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا نودي بالصلاة ادبر الشيطان وله ذرات فاذا قضي اقبل واذا سجد ادبر واذا قضي اقبل حتى يقر بين الانسان وقلبه فيقول اذكر كذا وكذا حتى لا يدري ثلاثا صلى ام اربعة فاذا لم يدري ثلاثا صلى ام اربعا سجد السهو. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كل بني ادم يدخل الشيطان في جنبه باصبعه حين يولد غير لسان مريم ثم ذهب يطعن فطعنت الحجاب. وبه قال حدثنا जब दोहरावे वो आमद ना उसमें हर विचार मरियम को तो बंदों का शैतान का जी
وبه قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا اسرائيل عن المغيرة عن ابراهيم عن علقمة قال قدمت الشام قال ابو الدرداء قال فيكم الذي اجاره الله من الشيطان على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن المغيرة قال الذي اجاره الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم يعني عمارا. قال وقال الليث حدثني خالد بن يزيد عن سعيد بن ابي هلال ان ابا الاسود اخبره عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الملائكة تحدث في العنان والعناء والغمام بالامر يكون في الارض فتسمع الشياطين الكلمة فتقرها في اذان الكهان فتقرها في اذان الكهان कानूनों के कानून में जाकर शैतान जो है पाता है जी فتقرها في آذان الكهان كما تقر القارورة فيزيدون معها مئة كذبة. وبه قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا الضبيب بن عن سعيد المقبري عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال التثاؤب من الشيطان فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع فإن أحدكم إذا قالها أرضت الشيطان. وبه قال حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا ابو سامد قال هشام اخبرنا نبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت لما كان يوم احد هزم المشركون فصاح ابليس اي بعد الله اخراكم فرجعت اولاهم فاجتهدت هي واخراهم فنظر حذيفه فاذا هو بيده اليمان فقال عباد الله يدي فوالله ما اهتدوا حتى قتلوه فقال حذيفه غفر الله لكم. قال عروه فما زالت في حذيفه منه بقيه خير حتى لقي بالله عز وجل. وبه قال حدثنا الحسن بن ربيع قال حدثنا ابو الاحوص عن اشهد عن ابيه عن مسلم قال عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن التفات الرجل في الصلاة فقال هو احتزاز يختلف الشيطان من صلاة احدكم. وبه قال حدثنا ابو المغيرة قال حدثنا الاوزاعي قال حدثني يحيى بن ابي كثير عن عبد الله عن ابي قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني سليمان بن عبد الرحمن قال حدثنا الوليد قال حدثنا الاوزاعي قال حدثني يحيى بن ابي كثير قال حدثني عبد الله بن ابي قتادة عن ابيه قال النبي صلى الله عليه وسلم الرؤيا الصالحة من الله والحلم من الشيطان فإذا حلم أحدكم حلما يخافه فليبصق عن يساره وليتعوذ بالله من شرها فإنها لا تضره. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن سمي مولى ابي بكر عن ابي صالح عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 100 مرة كانت له 10 رقاب مكتبة 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة وكانت له صدقا من الشيطان يومه ذاك حتى يمسي ولم يؤتي احد بافضل مما جاء به الا احد عمل اكثر من ذلك. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابي عن صالح عن ابن شهاب قال اخبرني عبد الحميد بن عبد الرحمن بن زيد ان محمد بن سعد بن ابي وقاص اخبره ان اباه سعد بن ابي وقاص قال استاذن عمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده نساء من قريش يكلمنه ويستفتنه عالية اصواتهن فلما استاذن عمر ثم يقتدرن الحجاب فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم يلحق فقال عمر أوحد الله سنك يا رسول الله قال عجبت من هؤلاء اللاتي كنا عندي فلما سمعنا صوتك اقتدرنا الحجاب قال عمر فأنت يا رسول الله كنت أحق أن يهبنا ثم قال أي عدوات أنفسهن أتهبنني ولا تهبن رسول الله صلى الله عليه وسلم قلنا نعم أنت أفضل وأغلب من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان قط سالكا فجا الا سلك فجا غير فجك. وبه قال तुम्हारे रास्ते से दूर रास्ता मिल जाता है तुम्हारे सामने इस पर किसी ने जिस कार्य किया मैंने जब पुलिस रंग जा रहे थे तो ये बात पूरे करीब के बारे में अनुकूल है ना सिद्ध अकबर के बारे में सिद्ध अकबर रास्ते से गुजरते हैं शैतान उनसे नहीं गुजरता लेकिन हज़रत उमर के बारे में है जो वो जिस रास्ते से गुजरते हैं शैतान क्या वजह है जो वो हज़रत उमर से गुजरता करता है और हज़रत सिद्ध अकबर से नबी बेगम पर नहीं चलता तो हमें सब ने मेरे को प्रधान को पूछो उसी लोगों से अगर कोई काम करता है मुझसे क्या पूछो
बेवकूफ़ से उसकी बेवकूफ़ से पूछो तो वहाँ से डरता है, वहाँ से नहीं डरता। तो फरमाया कहते में ये हालात मुख्तलिफ होते हैं। अफजलियत और की है और रोग और अफजलियत तो यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिद्दीक़ को ज़्यादा है, लेकिन रोग जो है अल्लाह ताला ने उम्र का दिया है। यहाँ पर देखो अल्लाह ने बता रहा है जो है हुजूर से तो बेटे बड़ी मुझे बातें कर रही थी, फारूक आदम आए तो मेरा घबरा गई। उन्होंने कहा भी नहीं आज बात करी तो देना अपनी जानों की दुश्मन हो तो दूसरे से चढ़ती हम उससे चढ़ती हो। तो उन्होंने भी कहा क्या नाम अफर ये रोग की बात होती है तो नीरज से इस्तेमाल करना है जी। وبه قال حدثنا ابراهيم بن حمزه قال حدثني ابن ابي حازم عن يزيد عن محمد بن ابراهيم عن ابي طلحه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا استيقظ احدكم من منامه فتوضا فليستنجي ثلاثا فان الشيطان يبيت على خيشومه. باب ذكر الجن وثوابهم وعقابهم لقوله تعالى يا معشر الجن والانس الم ياتكم رسل منكم يقصون عليكم اياتي الايه وقتا نقصا. وقال مجاهد وجعلوا بينه وبين الجنه نسبا. قال كفار قريش الملائكه بنات الله وامهاتهم بنات ثروات الجن. وقال الله عز وجل ولقد علمت الجنه انهم لمحضرون عند الحساب. وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي صعصعة الانصاري عن ابيه انه اخبره ان ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال له اني اراك تحب الغنم والبادية فاذا كنت في غنمك وباديتك فاذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء فانه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا انس ولا شيء الا شهد له يوم القيامة. قال ابو سعيد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب قوله عز وجل وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن إلى قوله في ضلال مبين مصرفا معتدا صرفنا وجهنا. باب قول الله عز وجل بث بها من كل دابة. قال ابن عباس الصبان الحية والذكر منها يقال الحيات والناس الجان والأفاعي والأسامد آخذ من أصيتها في ملكه وسلطانه يقال الصافات بسط أجنحتهن يضربن بأجنحتهن. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن عثمان قال اخبرنا معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر يقول وكل الحجاج يقول ذا الكفيتين والابتر فانهما يقصان البصر ويقصان الحبل. قال عبد الله فبين انا وقالت حجة يقتلها فناداني ابو لبابة لا تقتلها فقلت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد امر بقتل الحيات فقال انه نهى بعد ذلك عن ذوات البيوت وهي العوامر. قال وقال عبد الرزاق عن معمر فرماتے ہیں کہ حضرت عمر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر پر خطبہ دیتے ہوئے سنا جا کر فرمایا کہ اقتل الحیات سانپوں کو مارا کرو اور ساتھ میں فرمایا کہ اقتلوا السبيعين والأبتر ایسے سانپ کو قتل کرو جو سبيعين والا ہو. سبيعين جو ہے نا یہ اس کے کل پر دو سفید لکیریں ہوتی ہیں اس کو سبيعين کرنا ہے. اور اب تک جو دم کا ڈاؤ کی دم کٹی ہوئی ہو تو ایسے سانپ کو خاص طور پر قتل کرو پریشانوں کیونکہ یہ سبيعين بھی اور ابتر بھی جب انسان میں بسر یہ انسان کی بینائی کو تک لے جاتے ہیں. یعنی یہ ایسے بعض کام ہوتے ہیں جو ان کے آنکھوں تک مل رہے ہیں. لہٰذا اگر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھو گے نا تو اس کا ذہن آنکھ کی طرف منتقل ہو جاتا ہے اور اس کو بینائی چلی جاتی ہے. بلکہ استقان حبل اور اگر کوئی عورت دیکھتے اس کو تو اس کا حبل بھی گر جاتا ہے. اس لیے ایسے خطرناک کام میں اس کو پکڑ لیا کرو. قال عبداللہ تو عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ فبینا انا اباری کو حیتا کی اقتلها تو ایک مرتبہ ایک دوران سے میں پیچھے بھاگ رہا تھا ایک سانپ سے تاکہ اس کو قتل کروں. تو قاریبی کے معنی ہوتا ہے پیچھے بھاگنا اس کو پکڑنے کے لیے. تو میں اس کو پکڑنے کے لیے بھاگ رہا تھا تاکہ اس کو قتل کروں. بنادانی ابو لبابہ ابو لبابہ انصاری رضی اللہ عنہ نے مجھے آواز دی اور کہا کہ لا تقتلها بس قتل کرو. میں نے عرض کیا کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امر بقتل الحیات حضور نے تو سانپوں کو مارنے کا حکم دیا ہے. تو آپ حضرت ابو لبابہ نے کہا انه وعنها قال ذلك عن ذوات البيوت. جو آپ نے شروع میں
خرگت کے کام کو مارنے کا حکم دیا تھا، لیکن بعد میں خرگت رہنے والے کاموں کو قتل کرنے سے منع کرواتے تھا بغیر عوامل، اور ان کو وہ کام ہے جن کو عوامل کہا جاتا ہے، یعنی جو خرگت رہتے ہیں نا گھر کے اندر رہنے والے سب، ہاں وہ عوامل کہتے ہیں. تو وجہ اس کی جو ہے خرگت جو کام رہتے ہیں اس میں سے بعض جو نام ہوتے ہیں جو کام کی شکل میں ہوتے ہیں. اب اگر کوئی مار دے ان کو اس حالت میں تو دل بن جائے گا، اگر وہ نقصان پہنچاتے ہیں بعض اوقات. تو رسول کریم ایسا ایک واقعہ ہوا تھا کہ مبارک میں ایک سال کے نام پڑے تھے، تو وہاں پر ایک ساتھی تھے، انہوں نے مار دیا اس کام کو جو گھر میں رہتا تھا. تو اس جب مار کے ہی پڑا وہ ان کو پڑ گئی جس نے بدلا لیا نام نے اور ان کو مار دیا. تو اس بات سے قبیلہ شریف صلی نے یہ حکم دیا تھا کہ جو گھروں میں سانپ رہتے ہیں ان کو نہ مارو، البتہ مارنا نہ ہو تو یہ کرو کہ 3 دن تک اعلان کرو تو بھائی تم اگر اللہ کی مخلوق کو جنات میں کہو تو چلے جاؤ یہاں، اور اگر تم جو ہے رہو گے تو سمجھیں گے کہ تم جنات میں سے نہیں ہو میں تمہیں مار دیں گے. 3 دن تک اعلان کرو. تحریف کہتے ہیں تحریف کا تحریف کے بغیر مارنے سے منع کروایا تھا. اس بات گرو بابا نے حضرت عبداللہ کو مارنے سے روکا. سمجھ گئے؟ چلو جی مسلم میں مستقل کتاب ہے، کتاب المقدس حجاج کے نام، اس میں یہ سب تفصیل ہے. جی وقال عبد الرزاق عن معمر الفرعاني ابو بابة او زيد بن الخطاب وتابعه يونس وابن عيينة واسحاق الفردي والزبيدي. وقال صالح وابن ابي حفصة وابن مجمع عن الزهري عن سالم عن ابن عمر فرعاني ابو بابة وزيد بن الخطاب. بسم الله الرحمن الرحيم. باب خير مال المسلم غنم. باب خير مال المسلم غنم يتبع بها شعب الجبال. بالسند المتصل منا الى الامام الهمامي حافظ الحجة امير المؤمنين في الحديث ابي عبد الله محمد بن اسماعيل البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه وفيوضه وبركاته امين. قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي سعد عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك ان يكون خير مال المسلم غنم يتبع بها شاق الجبال ومواقع القتل يسر بدينه من الفتن. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي زناد الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال راس الكفر نحو المشرق والفقر والخيلاء في اهل الخيل والابل والفدادين اهل الخبر والزكيه في اهل الغنم. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن اسماعيل قال حدثني قيس عن عقبه بن عمرو ابي مسعود رضي الله تعالى عنه قال أشار رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده نحو اليمن فقال الإيمان يمان ها هنا ألا إن القسوة وغلظ القلوب في الفدادين عند وصول أبناء الإبل حيث يطلق. ألا إن القسوة وغلظ القلوب في الفدادين عند وصول أبناء الإبل حيث يطلق الشيطان في ربية ومضر. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم سياح الديكة فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا، وإذا سمعتم نهيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان فإنها رأت شيطانا. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا روح قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني عطاء أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان جمح الليل أو أمسيتم فكفوا سجانكم فإن الشياطين تنتشر حينئذ، فإذا ذهبت ساعة من الليل فخلوه وأغلقوا الأبواب واذكروا اسم الله فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا. قال وأخبرني عمرو بن دينار أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه نحو ما أخبرني عطاء ولم يذكر اسم الله. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب عن خالد عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فقدت امه من بني اسرائيل لا يدرى ما فعلت واني لا اراها الا الفار اذا غذي لها البان الابل لم تشرب واذا غذي لها البان الشاي شربت. فحدثت كعبا فقال اانت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقوله؟ قلت نعم فقال لي مرارا فقلت افاقرا التوراه. وبه قال جو
فضلت بنو اسرائیل کی جماعت تھی وہ گم ہو گئی، غائب ہو گئی، لاجرا ماں حالت کچھ پتہ نہیں چلتا کہ وہ کیا کیا ہوتے ہیں، کہاں چلی گئی. تو یعنی ایک جماعت تھی جو مقبول ہو گئی، گم ہو گئی، وہ پتہ نہیں چلتا تھا کہاں گئی. اب آگے توازن بنی تھی لا راہ الفا، اور میرا گمان یہ ہے کہ تمہیں جو ہے یہ وہی جماعت ہے بنو اسرائیل، یعنی بنو اسرائیل کو جماعت جو گم ہو گئی تھی وہ گم ہونے کا مطلب اس کا یہ تھا کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے مرد کر کے چوہا بنایا. جو وہ علامت آپ نے بتائی کہ الباب سے سیڑھی لگ سکتا کیا اگر اس کے سامنے چوہوں کے سامنے اونٹنیوں کے دودھ رکھتے جائیں گے الباب چائے قریباً، اور بکری کا اگر دودھ رکھا جائے تو پی لیتے ہیں. تو بنو اسرائیل تھے نا جو اونٹ سے پرہیز کرتے تھے نا، یہ اونٹ کے دودھ سے پرہیز کرتے تھے. تو یہ چوہے جو ہیں یہ بھی اونٹ کے دودھ سے پرہیز کرتے ہیں، اونٹنی کے دودھ سے اور بکری کے دودھ کا استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں سمجھتے. تو شاید یہ وہی بنو اسرائیل کی قوم ہو جو کہ گم ہو گئی تھی اور اس کو وقت کر کے اللہ نے چوہا بنا دیا. سمجھے؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ بنو اسرائیل بہن وہی تھے تو اتنی لمبی عمر ہوئی کیوں کہ حضور کے زمانے میں بھی پائے گئے، اور اگر کہا جائے کہ یہ ان کی بظاہر اس کا جواب یہ ہے کہ اگر ایک تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات اپنے گمان کے طور پر فرمائی ہے، لا اراہا کہہ کر، میرا گمان نہیں ہے مگر ایسا، ٹھیک ہے، تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس پر آپ نے پورا جزم فرمایا ہے. اور جو ہے یہ خیال کہ وہ نسل نہیں چلتی، تو اس کی بات یہ ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت میں تو اس کو مت کر کے چوہا بنا دیا گیا اور ان چوہوں کی تو نسل نہیں چلی، لیکن ان سے دیکھا دیکھی دوسرے چوہوں نے بھی وہی عادات اختیار کر لی جو انہوں نے کی. سمجھے نا؟ یعنی وہ اگر اونٹنے کا دودھ نہیں پیتے تھے تو پینا چھوڑ دیا. تو اس واسطے یہ جو چوہے ہیں ضروری نہیں کہ یہ پہنوی انہیں کے ہوئی ہوں یا پہنوی ان کی نسل سے ہوں، بلکہ ان کی عادات کو اختیار کیے ہوئے ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے. واللہ اعلم. اب کہتا ہے تحدث سے کعبہ، حضرت کہتے ہیں میں نے یہ حدیث سنائی حضرت کعب کو، کعب احبار مراد ہے، وہ تو بہت بڑے عالم تھے نا بنو اسرائیل کی کتابوں میں. فقال، تو انہوں نے کہا کہ انت سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کیا تم نے حضور سے کوئی یہ فرماتے ہوئے سنا ہے؟ کوئی تو نہ، میں نے کہا فقال نہیں ملا، بار بار پوچھتے رہے ہو. تو حضور سے سنا ہے، حضور سے سنا ہے، بار بار پوچھتے رہے. تو میں نے کہا کیا میں تورات پڑھ رہا ہوں؟ کوئی تو آپ تورات، یعنی جو میں تم کو سنا رہا ہوں دوری کی بات ہے، کیا میں تورات پڑھ رہا ہوں تمہارے سامنے جو بار بار پوچھ رہے ہو کہ حضور نے سنایا؟ میں حضور ہی نے سنایا. جی وفي قال حدثنا سعيد بن عبيد عن ابي بكر قال حدثني وقال بن شهاب عن الرجل يحدث عن عائشة رضي الله تعالى عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لي رجل ببيته ولم اسمع محمد بن وجاء وجاء النبي وقال رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم امر بالقتل. وفي قال حدثنا مسعود بن الفرد قال حدثنا ابن عيينة قال حدثنا عبد الحميد بن جبال بن شيبة عن سعيد بن المسيب ان المسلمين رضي الله تعالى عنها وعنهم اخبرت ان النبي صلى الله عليه وسلم امر بقتل الاولاد. وفي قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابن محمد بن هشام عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذكروا الكفتين فانه يلتمس ولا يصيب الحج. قال محمد بن سلمة وقال. وفي قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام قال حدثني ابي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت امر النبي صلى الله
الله عليه وسلم بقتل الأبصر وقال إنه يصيب البصر ويصيب القلب. وبه قال حدثنا عمرو بن أبي قال حدثنا ابن أبي يزيد عن أبي موسى الخدري عن ابن أبي مليكة رضي الله عنه أنه ابن عمر رضي الله تعالى عنه وأنه كان يقول حيات ثم لما قال إن النبي صلى الله عليه وسلم هذا المحارب له فوجد فيه سلحفية فقال انظر أين هو فنظر فقال اذكره فقلت أذكرها لذلك فلقيت أبا بكر رضي الله تعالى عنه فأخبرني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقتل الجنان إلا كل أبصر في سكيته بين يديه ولا يوجد كل تقتل جنان جس جان کی جمع ہے اور بران سے وہی گھر میں رہنے والے ہیں. جی وبه قال حدثنا ذلك بن اسماعيل قال حدثنا زيد بن حازم عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه انه كان يقول حيا كعب بن مبارك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل الناس ويجب ارشد عنها باب الخمس من الدواب بفواكه يقتل في الحرم. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا يزيد بن زهير قال حدثنا معبد عن الزهري عن عائشة رضي الله تعالى عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال خمس فواكه يقتل في الحرم الزهر والاقرب والحديد والغلام والكلب الاحمر. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال اخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خمس من الزهرات من قتلهن له محرم فرجم عليه الاقرب والبارك والكلب الاحمر والغلام والحديد. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا حفاظ بن قال حدثنا كثير عن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم رفعه قال تقريبا الآية أوفر المسجد واجب الأزواج وقت الصبيانة عند المرأة فإن للدين انتشار وقد تضرت في المصابيح عند الرقاب فإن المولي قتل الضبط كالرد بالفقير الآخر أهل البيت قال ابن زبير وقريب على طال بين الشياطين. وبه قال حدثنا عبد بن عبد الله قال بني يحيى بن آدم عن إسرائيل أن حدثنا إسرائيل عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غاية فنزلت المنكر للمرقى فإنا لن نلقاها من فيه قالت حية من جهل فقدرناها لنبتلى فقدرنا فدخلتها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رؤيا شبكا كما نسيتم شبها وعن إسرائيل عن الأعمش عن إبراهيم عن عقبة عن عبد الله بن قال إنا لن نلقاها من فيه ركبة وتابعه وكان عن مسلم قال حفظ الله عليه وسلم عن البخاري عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الله بن به قال حدثنا رسول الله قال حدثنا عبد الآن قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع بن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دخلت امرأة النار في هجرة ففتقها فلم تطعمها ولم تدعها تأكل الرشاش الأرض. قال حدثنا عبيد الله بن المخزومي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن دينار الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نزل نبي من الأنبياء تحت شجرة فنزغته أمر بجهاز الحقوق من تحتها ثم أمر ببيت فأغلق الناس فأوحى الله إليه فهلا نمرة واحدة. باب إذا وقعت باب إذا وقعت وضع جو حدیث لایا نا بس وہی ہے جس میں بیان کی پانی جو آیا کافی بیچ میں یہ بات جو آ گیا تھا یہ جملہ مترجہ کے طور پر آیا تھا کہ اس کی بھی چل رہی ہے اللہ تعالیٰ کی پیغمبری مختلف حیوانات مختلف شاموں کا ہے شاموں کا اور تقسیموں کا چل رہا ہے. بیچ میں یہ جو باب ہے نا یہ جملے مترجہ کے طور پر آیا ہے بچنا اور باقی حصوں کا تعلق باب سے پہلے جو چل رہی ہے مخلوقات کی. جی باب إذا وقع ذباب في شراب أحدكم فليمت فإن فيه إحتاجنا فيه جاء وتنفى الشفاء. وبه قال حدثنا یہ پوری کتاب ایک ہمارے ملک ہمارے زمانے میں ڈاکٹر ہیں عرب انہوں نے پوری کتاب لکھی ہے حدیث کی طرح کہ مکھی کو ڈبو دو جو اس کے ایک پر میں فرمایا کہ بیماری ہے دوسری میں شفا ہے. تو اس نے اس کو اپنے طب کے علم طب کے حساب سے اس کو ثابت کیا ہے کہ جس نے اس کے فوائد ہیں ایسا کرتا ہے. جی به قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن
بلال قال حدثني عقبة بن مسلم قال أخبرنا زيد بن حسين قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا وقع الغبار في شراب أحدكم فليغمس ثم لينزل فإن في إحدى جناحيه لا يسكن الجبال. وبه قال حدثنا الحسن بن صباح قال حدثنا إسحاق الأزرق قال حدثنا عوف عن الحسن بن مسلم عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وقل للمرء في مرض بتأتي على أسرة من الهم قال قد يكتب وقد خرج الخطى فأوشك بالجبال خرجت له من المال وغفر لها بذلك. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري كما حدثنا عن عباد الله بن قاسم عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تكون الملائكة بيتا فيه كلب وسورا. وبه قال حدثنا ابو طالب قال اخبرنا مالك عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم امر بقتل الهلال. وبه قال حدثنا مسلم بن اسماعيل قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثني ابن سلمة عن رواه ابو هريرة رضي الله تعالى عنه حدثنا قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يتكلم يخرج من عمل كل يوم قيراط الا ذبحت يوكل ماليا. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا سليمان قال اخبرني ابن مسعود قال اخبرني سعيد بن يزيد انه سمع سفيان النبي قريش النبي انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول من اقتل ان يتكلم لا يغني عنه زرعا ولا بشرا فقد من عمل كل يوم قيراط يكتب من عمل كل يوم قيراط. فقال القائل ان سمعت هذه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي وفي هذه الكتاب كتاب الأنبياء باب خلق آدم وذريته وقول الله وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قل قال فيه خلق برمل فقلت لك ما يسجد فقال ويقال قلت لي يسجد كما يقال قول الباب وترك عند إغراق يسجد فقلته يعني تبقوا فمرتي فمرتي الحمد فأطمته ألا تسجد أن تسجد. وقول الله عز وجل وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قال ابن عباس لما علينا حادث إلا علينا حادث في جبل في شدة خلقنا وريشا الماء. وقال غير أبيات وليه واحد وهو ما ظهر من لذات قاتلوا أن نصر في أرحام الله. وقال مجاهد إنه ولا وجه إلى قادم أن نصر في الشهدين كل شيء خلقه وهو شق السماء شق وذكر الله بأحد تقرير بأحد الخلق أكثر الكافرين إلا من آمن قلت من ضلال ثم استثنى فقال إلا من آمن لازم ينشئكم في أجر النجاة يسبح بحمدك وعظيمك. وقال ابن علي فتلقى آدم هو قول ربنا ولما أن تخلق. وقال فأزله فاستزله ويتسمى يتغير عاد متبين أن رسوله قد متغير فما يلزم وقد أدله في المتبين يحتفال أخذ الكتاب ولا تنزل والشيطان ولا فيحتفال بعضه إلى بعض سواتهما كناية عن نفسه ومتاع اللاحق هؤلاء يوم القيامة والحين من الأرض من جعل الله ما لا يحترمه قبيله دينه الذي هو منه. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق عن عمار بن عمار عن عمار بن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خلق الله ادم وكل سوره ثم قال فسلم على اولئك النفر الذين لا يتمسكوا ولا يؤمنون به فانه تحيتك وتحيه ذريتك. فقال السلام عليكم فقال السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورحمه الله. فكل من يدخل الجنه على سوره ادم ولم يزل يدخل حتى الان. روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو علیہ السلام کو پیدا کیا تھا تو اس کا طول 60 ذراع اور پھر فرمایا کہ جاؤ جا کے ملائکہ کو سلام کرو پھر سنو کہ وہ کس جملے سے تمہارا تحیہ کرتے ہیں. تو جس جملے سے وہ تحیہ کریں گے تو وہ تمہاری ذریت کا تحیہ ہوگا. جو نے کہا السلام علیکم تو انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو زادو ہو رہا ملائکہ نے ورحمۃ اللہ کرم دعایا. پھر آگے فرمایا فکل میں یدخل جنت علی صورت آدم. اب جنت میں جو لوگ جائیں گے وہ آدم علیہ السلام ہی کی صورت پر جائیں گے. یہ ان کی صورت ہے وہ آدم علیہ السلام کے مطابق کرتی جائیں گی. آگے فرمایا فلم یزل خلق ينقص حتى الآن. مخلوق جو ہے پھر وہ کم ہوتی گئی آج تک. اس کا مطلب عام طور سے لوگوں نے یہ بیان کیا ہے کہ آدم علیہ السلام کی لمبائی تو 60 ذراع تھی پھر ان کی اولاد میں ہر فرد کے اندر وہ کم ہوتی چلی گئی یہاں تک کہ اب ہم بیچارے جو 5-6 فٹ کے رہے اوپر سے کم ہوتی چلی آ رہی ہے. 60 ذراع 59 ذراع ہوئی 58 ذراع ہوئی 56 ذراع ہوئی 50 ذراع ہوئی 40
بدوی علاقے، یہ مطلب بیان کیا اکثر لوگوں نے. لیکن اس پر اشکال یہ ہوا ہے، آپ نظر فرماتے ہیں اشکال اس پر یہ ہوتا ہے کہ جو عاد و ثمود کی قوموں کے جو حصے پائے گئے ہیں تو ان سے نہیں معلوم ہوتا کہ وہ ہمارے جسوں سے کچھ زیادہ لمبے تھے، لمبائی میں کچھ زیادہ نہیں معلوم ہوتی، اور اس سے بھی شہادتیں ملتی ہیں پچھلے لوگوں کی، تو کہیں بھی یہ نہیں ملتا کہ وہ کوئی 50 ذرا کا ہو یا 40 ذرا کا ہو، وہ سب کسی زراعت میں اتنے کوئی جو ہوتے ہیں جتنے ہم لوگ ہیں. تو حاضری پیدا کرواتے مجھے اس سوال کا جواب تو کچھ پتہ نہیں چلا سوال میں کیا جواب. تو میں نے بہت غور کیا اس کے اوپر، بہت کتابیں چھانی، بہت شروع حدیث دیکھی. آخر کار میں نے تکملے میں جو بات ملک میں جو بات لکھی ہے وہ یہ ہے کہ اس کو سمجھنے میں تھوڑی سی غلطی ہوتی ہے. لیکن اگر خلق خود و حتلعان کا مطلب یہ جا رہا ہے کہ عام طور سے ہر قرن میں طول کے اندر کمی ہوتی تھی. ایسا نہیں ہے. مراد یہ کہ جب اللہ تعالیٰ نے جنت میں پیدا فرمایا تھا تو 60 ذراع ان کا طول تھا. جب دنیا میں بھیجا تو اس وقت سے خلق جو ہے وہ ان کی کم ہوتی چلی گئی، آج تک کی اسی طرح کم. یہ مطلب یعنی جب اسے اتارا تھا تو ان کا قد و قامت وہ 60 ذراع نہیں تھا، بلکہ وہ کم کر دیا گیا، اور وہی کمی آج تک چلی آ رہی ہے. یہ مانا ہے لم یزل الخلق ینقص یا لم یزل ناقصا، جو مانا ہے کہ وہ کم ہوتی چلی آئی، یعنی وہ 60 ذراع کبھی بھی نہیں ہوئی دنیا میں آنے کے بعد، اور آج تک بھی وہی چلا آتا ہے. یہ مطلب چلیے. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير بن عمر عن الأسود عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول من يدخل الجنة رجل قبل ليلة البدر ثم الذين يلونه على شد الأرض في كلية كما إذا لا يقول له أشرب ولا يسلمون ولا ينتهكون أحكامهم الجهل ويشكو اللص ومجانهم الأول عليه ويسقي وأزواجهم. الانجیل جو ہے نام ہے، الانجیل یہ بھی خوشبو کا نام. جی. وأزواجهم الحور العين على خمسة واحد على سنة فيما تبسط رجلا عن الصلاة. وبه قال حدثنا مسلم بن الله حدثنا يحيى عن هشام بن عروة عن أبي هريرة بن أبي سلمة عن أم سلمة أنه مسلم رضي الله تعالى عنها قال يا رسول الله إن الله لا يستحيي من الحق على المرأة الأخت إذا احتلمت. قال نعم إذا أتونا فصاحبته سلمة رضي الله تعالى عنها فقالت تحتلم المرأة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقدما تسلم ولم. وبه قال حدثنا ابن فلان قال حدثنا البخاري عن سفيان عن انس رضي الله تعالى عنه قال بلغكم عبد الله بن السلام مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال المدينة الذي فقال فقال إن اليوم 30 أيام من النبي قال ما أول یہ پڑھا ہے اسلام تو اسلام لانے والا کا جی. قال ما أول إشراك الناس وما أول طعام يأكل الجنة ومن أي شيء ضرب بلادي ومن أي شيء ضمن أحوالي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فضلني بهن آل جبرائيل عليه السلام. قال فقال عبد الله لا تعبدوا اليهود من الملائكة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما أول إشراك الناس وما أول تحصل الناس من المسجد المغرب وما أول طعام يأكل الجنة بزيادة السبب الأم وما الشبه في البلد فإن الرجل إذا وجد المرأة فسرقها ماله كان الشبه له وإذا سرقت كان الشبه لها. قال أشهد أنك رسول الله. ثم قال يا رسول الله إن اليهود قومكم إن علموا الإسلام قبل أن تسألوا ذهبوا عندنا فجاء اليهود ودخل عبد الله الذي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها المسلمين وعبد الله بن سلام قالوا أعلمنا والمعلمين وأخبرنا وأخبرنا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفرأيتم من أسلم عبد الله قالوا أعاذ الله من ذلك. فقال عبد الله بن فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فقال شهدنا ومن شهدنا ووقعوا فيه. صلی اللہ تعالیٰ